شباب، اليوم غادي ندير واحد المقارنة spéciale وغادي نهضروا على واحد جوج اللعابه اللي كان عندهم تاثير باش الفرق يوصلوا لل finale. Voilà، براهيم دياز. عبد القادر مع سانشو. Voilà. سير نبداو اول حاجه، skills. سانشو، اوه. شنو؟ لا. القادر راه لا. ميسي لا لا. ديالنا لا لا. صاحبي. لا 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 لا. شنو؟ لا، انا بالنسبة لي نهضر على لا سانشو. سانشو. صاحبي ها. زايد نغزه، زايد. سي والله. لا لا، سانشو زايد نغزه. سير، شكون كيضرب في الراس مزيان؟ حتى واحد. سانشو يمكن شوية على ابراهيم، ولكن ابراهيم دياز زعما حيت قصير. ولكن en général بجوج بهم معروفينش بالراس. بالراس. كيضربوش donc بالراس. تعادل. سير موراه، les assists، اش بان لك؟ زعما تعادل. بجوج بهم، mais دياز plus décisif que que سانشو. فهمتي، surtout في الماتشات هاد 6 شهور الاخرى مع المدريد. كان راه plus كان voilà décisif وكان عنده تاثير اكثر. Voilà، كانوا عنده des passes اللي vraiment صافي كيسالي لك الماتش ولا كيبدل لك الماتش ولا شي plan. سانشو الخطورة ديالو هو دوك الاختراقات اللي هو كيدير. كيدخل هكا وكيدير. البلبلة اللي كيدير، واخا في اخر ماتش الصراحة ما شفناش بزاف. هو كان في الماتش ديال الالي كان لعب مزيان. كنلعب مزيان. Donc ندوزو اللي مورا خيس. سير. les frappes، ابراهيم دياز، هذيك البيت اللي ماركا باش ديتو البطوله، من لقيت كيفاش ضربها. حتى الاخر كيضرب حتى هو مزيان. كيضرب مزيان، ولكن ابراهيم دياز زايد نغز. دابا تبقى لك هذاك في راسك. وراه خي ابراهيم دياز راه كنشوفو حنا غير في هذه المدة ديال ال Champions. سميتو ابراهيم عبد القادر. عبد القادر هو دياز. هو اللي كيفرابي مزيان. لا، هو اللي كيفرابي مزيان. موراه هذه اللي كتعجبنا كاملين، اللي هي انا بزوجهم صراحه. انا كنقول سانشو شوية حيت قديم شوية على عبد القادر، عبد القادر عاد بدا كيبان. Voilà. فهمتي؟ السميه. السميه. السميه، ولكن راه بجوج بهم اخي عثمان. واخا اي واحد كيلعب في الريال تخلع منك. واخا يكون تا remplaçant، فهمتي؟ ولكن نقدروا نقولوا سانشو واحد شويه. مازال بنادم ما كيخافش من ابراهيم دياز. يقدر الا مثلا هنا العام الجاي تولي عنده واحد الهيبة كثار حتى ريال مدريد ما كاينش فينا Champions League، بنادم بدا يخاف منه. سير اللعب الجماعي، بجوج. بجوج بهم. عطاهم بجوج بهم، فهمتي، عندهم impact كبير مع فرقتهم، que ce soit défensif. كيتحركوا بزاف. طياير. وغادي نساليو بالمسيره. المسيره، شوف. شوف، عرفتي اش غادي نقولوا ما هاد لا، لا، الجو لا، ما شفتش سهلة، شكون اللي سهلة. دي ال Champions League. لا لا، سهل. شنو؟ المسيرة عبد القادر اخي. علاش عبد القادر؟ شوف. علل جوابك. علي الجوابي خونا مانشستر سيتي. ميلان اسي. ميلان، الميلان، ودابا المدريد. دابا انت ثلاثة كتشوف ديال الفراقي اللي كبار بزاف، وثلاثة ديال الفراقي كاملين دا معاهم الكؤوس. هدا البطولة ديال الليغا. دا البطولات كاملين. وكثر من هذا الشيء، راه فاش كانوا الشباب في السيتي راه كانوا جوج لعابه اللي بحال قلتي طلعوا من l'académie. ماشي من l'académie، طلعوا من l'équipe اللي تحت l'équipe الاولانيه. كانوا جوج، راه هو فودن ابراهيم دياز. وابراهيم دياز. باش تعرفوا دابا هاد خونا هذا شنو ال niveau اللي واصل ليه. شي راه صاحبي، شي من السيتي كامل طلع فودن ودياز. دياز. فودن راه شفنا شنو كيدير مع السيتي. هو دياز. دياز راه مشى من تما، مشى للميلون، راه شنو دار مع الميلون. المدريد كانت خاصو واحد 5 شهور t'intégrer، انتوما شنو ولا كيدير. بصح لا، متفق معاك. ياك. ابراهيم دياز، متفق. ابراهيم دياز. سانشو كنسمع به ما عندوش شي تاثير، واه ناري دار شي مسير. المهم. فهمتي. شوف، ماشي خايب سانشو، ماشي لعاب اللي خايب اخي عثمان، ولكن ولكن ابراهيم دياز فايتو، زاد عليه بالنغزه. واحد شويه، ولكن حتى الاخر الصراحة انا كيعجبني سانشو، انا كيجيني لعاب، فهمتي، efficace. صافي، هادشي اللي كاين. صافي. سالينا، voilà. خص دابا الشباب يقولنا في commentaire شكون هي المقارنة الجاية اللي بغا. Voilà. فهمتي؟ يلا. نديروها سلام. تاهي. نتلاقاو الشباب في الفيديو الجاي. تهلا. تهلا.